Wars. السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ اليوم راني دايما Primark du côté des femmes pyjama. غادي نوري لكم les nouveaux modèles تاع بيجاما، ان شاء الله تعجبكم la vidéo. Bon، نبدا ب les plus intéressants، يعني 15 اورو، 15 اورو. تشوفوا جاي كي مصوفه هذه، ماشي فهمتوني. الاخر voilà كان en vert، كان toutes les couleurs en vert. عجبني هذا، شوفوا voilà voilà شوفوا vraiment شباب هذا. شوفوا هذا تاني شباب، شوفوا manches longues مع هذا. Voilà كان في الكحل تاني شباب، شوفوا كحل وحمر. Voilà كان هكا في ال vert Wars ولا الاحمر. Voilà كما la qualité شابه. شوفوا ان شاء الله la vidéo تعجبكم. كاين تاني هنايا 15 اورو. Voilà تشوفوا à peu près le style تاع بومبي ولا Disney. Voilà خفيف هذا مليح فوق دروك، يعني شوية الخريف ولا الربيع ولا مليح. شوف كي شباب هذا، شوف كي شباب le pantalon. بدي نوخر، شوفوا voilà كان في تاني toutes les couleurs. كان هاد la couleur تاني، شوفوا clair plus clair. Voilà Disney كان هكا تاني، كان هكا في الموف. نوريكم في الموف. هذا manches courtes. Voilà بصح الدراري هادو c'est pour les jeunes adolescents. Voilà en carreaux، pantalon carreaux. شوفوا كاين كاع الانواع. شوفوا هنا les pyjamas en ensemble. كان كيما هاك la couleur هادي شابه كيما هاك. كان في شوف هذاك شباب. ان شاء الله la vidéo تعجبكم. هذا vraiment خفيف، هذا شباب تاني، نظن 15 اورو تاني. نقول لكم هذا 15 اورو ولا plus. جابوه هنايا 20 اورو، هذا 20 اورو، ماشي كيف كيف. Parce que شباب هذا vraiment شباب، هذا vraiment شباب. تشوفوا كي داير. دوك نبدل الموبيل ان شاء الله، parce que la qualité d'image ماهيش ما عجبتني. Voilà شوفوا شوفوا voilà شباب به بالسروال. تشوفوا السروال تاني شباب، la qualité تاع le tissu عجبني انايا. Voilà bon هادو كاع 15 اورو، هادو تاني كاع 15 اورو. غادي نوخر شوية. Voilà هنايا 10 اورو، 10 اورو، 10 اورو. والله هذا bon prix، bon prix 10 اورو. فيه هكا كي les cœurs. Voilà voilà le pull فيه كيما هاك. غادي نوري لكم استنى. Voilà كيما هاك. Manches longues، تشوفوا manches longues عريض هذا وشباب. Voilà، كتشوفوا بونطالون تاني شباب، كتشوفوا البونطالون كي داير. Voilà، كتشوفوا كاين كاع جابوا السلعه. كتشوفوا كاين en rose تاني، ها هو هكا، وعبال لك la qualité. كاين en rose، ها كتشوفوا à peu près كيما هاك en rose تاني، فيه هكا sur le côté en rose. كان en vert تاني هنايا سناب، كان en vert تاني à rayures. هادو كاع 10 اورو، كتشوفوا à peu près كيما هاك. Voilà la qualité شابه. كاين en bleu، ما وريتلكمش en bleu. En bleu شوف كي داير bleu هادي à rayures، هادي vraiment هذا vraiment مليحه. 10 euros parce que qualité خفيف، ما جا حامي حامي حامي، surtout هذا à rayures شباب. ولا le gris هذا ثاني شباب اللي فيه les cœurs ثاني شباب. ان شاء الله la vidéo تعجبكم. دوك نوري لكم par vidéo كاع السلعة اللي كاين هنا في Primark. Voilà شوفوا هذاك شباب جا كل، تشوفوا شوفوا la qualité كي دايرة، شوفوا من الداخل كي الداخل كي برا. هذا غادي نقول لكم شحال يدير، c'est pas marqué، c'est pas marqué. عندي M et L، نستنى pas marqué. كان en gris، en gris شباب 18 اورو، كتشوفوا 18 اورو. Ça vraiment شباب، شوفوا vraiment شباب طويل، كتشوفوا voilà فيه cagole من الداخل، vraiment حامي، vraiment شباب. كان موف تاني، وكان هذا تاني كيما هاك. شوفوا avec la fermeture، هادي ماشي fermeture، شوفوا la fermeture كي دايرة. La qualité هادي جات كيف قطيفة، جات شابه وطويلة طويلة. غادي نقول لكم شحال دير، شحال دير. C'est chinois بصح qualité. قلت لكم plusieurs fois تحقروش les Chinois، كان بزاف ال Chinois Chinois. استناو نقول لكم شحال. Je pense 18، هادي كاع je pense le même prix دايرينهم، ما كانش les tickets زعما داروا les tickets ou quoi، زعما داروا les tickets. Voilà هدا وحده 18 وقيله. Voilà غادي نوريكم ها هما كاع، تشوفوا فيهم les pantoufles على كل الانواع. شوفوا les pantoufles، voilà pantoufles، شحال les pantoufles. Voilà euro Europe، ماشي كاسبين، ماشي كاتبين ولا انا ما نمشي نشوف. سني parce que je pense عاد حطوا السلعة، فهمتوني؟ مازال ما je sais pas، انايا j'ai pas compris، ماهمش يحطوا les prix. Voilà كان les pantoufles كل bon هذا باينة حطوه فيه، ماشي حاطين les prix. Bon كاين les pantoufles 4 اورو، 4 euros. Voilà الاخر نظن dans les 10 euros. Bon كان هادو bon وريت لكم هذيك النهار، كان كيما هاك تاني، شوفوا كي داير تاني 12 اورو، 10 اورو، 10 اورو. نوريكم هنا تاع 11 euros les pyjamas 11 euros. Voilà c'est pas des pyjamas، c'est des ماشي pyjamas، non. Bon هنايا بيجاما يجو كي القطيفه. شوفوا هذا كي شباب، دير 17 اورو. شوف كي داير à peu près كيما هاك. عجبني هذا كريم ولا بيج، وكي شباب حلو هذا vraiment شباب، simple tricot simple. ها بصح شباب شباب. Voilà كان كيما هاك في ال bleu تاني. Voilà كان في ال rose تاني، في ال rose تاني. كاين satiné هذا vraiment شباب. غادي نقول لكم شحال يدير هذا. هذا يدير 24 اورو بصح qualité، qualité بال pantalon، بال pantalon. كاين كيما هاك تاني. شوفوا شباب la qualité، vraiment la qualité. Voilà وكان هادو وريت لكم ça fait longtemps، هادو جابوهم ça fait longtemps 12 اورو. Voilà شوفوا هادي تاع باري، vraiment شباب هذا، شباب. نقول لكم شحال، نوريكم غير حاجة intéressante parce que كاين صوالح اللي intéressantes، كاين ماشي intéressantes، بصح راهم يجيبوا السلعة، راهم يجيبوا السلعة شابه. 14 اورو، 14 اورو. شوفوا كي شباب، شفتوا كي شباب. شوفوا هذا تاني كي شباب، هذا شحال يدير؟ 12 اورو، 12 اورو. Vraiment شباب هذا. كان كيما هاك تاني 14 اورو. لي وحدها تقدر تلبسه، لي وحدها في دارها تقدر تلبسه في الدار، à l'aise في دارها وحدها. Voilà كان هنا هكاك تاني بال short، بال short يدير 15 اورو. Celui qui est intéressé 15 euros. Voilà. ان شاء الله عجبتكم. شوفوا هذا كي شباب. ان شاء الله عجبتكم la vidéo. كان هريته ما شفتهاش السمنة، كان كيما هاك très simple كتشوفوا 9 اورو، 9 اورو. يجي vraiment خفيف تاع الخريف ولا الربيع، يجي شباب. Surtout هذا ال vert، le vert شوفوا simple simple. داك البونطالون هذا تاني شباب، شوفوا كي شباب هذا vraiment شباب. شوفوا simple ما فيه لا زواق لا والو. Voilà هذا تاني simple. شوفوا هذا ال rose bonbon، rose bonbon vraiment شباب. تشوفوا simple هذا وكيما هذا تشوفي. Voilà هنا تاني شوفوا هذا تاني la couleur شابه. Bon هذا vraiment intéressant خاطرش الخريف ولا le printemps تاني. Voilà parce que manches courtes. Voilà كتشوفوا manches courtes. هنا تاني في البيع جبتها لكم. ان شاء الله la vidéo عجبتكم. وهذا كي شباب en carreaux، يبغي les carreaux. شوفوا يبغي les carreaux، غادي نقول لكم شحال. 17 اورو بصح qualité. Qualité هكا avec un col et des boutons. كتشوفوا les boutons. Bon من بعد شوية قريب غادي نبدل ال portable ان شاء الله، غادي ندير واحد vraiment professionnel ان شاء الله. دوك نوري ندير لكم des vidéos. كانت عندي كنت bloquée عند يوتيوب. Bon دروك ça y est j'ai réglé le problème معاهم، غادي نولي. ندير les vidéos، وان شاء الله يكون مفيد ليكم. وغادي ندير وحده سقساتني على الكرا، ان شاء الله دوك ندير لكم فيديو هاد السيمانه، دوك نديرها لك، ما نديرها لك ونفهمكم بزاف على صوالح اللي ما على بالكمش، des choses qu'on vous cache. ان شاء الله 16 اورو. شوفوا شباب، vraiment خفيف هذا. شوفوا اللي ما يبغيش الحمان، شوفوا كي شباب. voilà، هذا vraiment هايل en carreaux، pantalon en carreaux، بصح الفوقاني هايل. وكان في ال gris ثاني، هاك تشوفوا في ال gris. هذا vraiment 16 اورو. تشوفوا هذا vraiment شباب. voilà، ان شاء الله تعجبكم la vidéo. شوف كانوا bleu ثاني، bleu marine، اللي يبغي bleu marine. شوفوا هذا la couleur شابه، هذا couleur ما شفتهاش في ال bleu gris. pantalon كي داير، شوف كي شباب، بصح simple، فيه لا زويق لا والو. انا نبغي كيما هكا، ما نبغيش même كي كنت صغيرة نبغي كيما هكا، ما نبغيش trop الزواق. كان كيما هاك تاني. Sur ce نخليكم à la prochaine fois. غادي ندير لكم تاني تاع السيكان، جابوهم السيكان جدد دروك. Je vais essayer de faire une vidéo، لا درت لكم اليوم ولا مع هاد la vidéo، sinon demain ان شاء الله. Allez، à la prochaine fois، bye.